السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه الحلقة السادسة من الدورة التعليمية لتعلم برمجة المايكرو كنترولر عن طريق فلوكود نسخة 5. في هذه الحلقة غادي نتعرفوا على دو كومبوزون. الأول هو الكلافي 4x3. نتعرفوا على كيفاش نقدروا ناخذوا ان فالور من هذا الكلافي هذا ونديروه في ان فاريابل ونخدموا بها وسط البروغرام ديالنا. وغادي نتعرفوا على ان سورتي كومبوزون سورتي اللي هو ليد ار جي بي. هاد لا ليد ار جي بي هي تو سامبلومون ان ليد اللي فيها 3 كولور برينسيبو. chaque broche qui est alimentée une couleur différente اللي هما الروج لو فيغ اي لو بلو اللي هي باينه من السميه ديالها ريد جرين و بلو. و الى درنا لاكتيفاسيون ديال بليزيور كولور ديفيرونت كنحصلوا على دي كولور اخرين. في هذه الحاله عندنا هنا الكاثود اللي هي كومون، كاينين دي ليد اخرين ار جي بي اللي فيهم الانود اللي هو كومون. نبداو البروغرام ديالنا. كونترول ان، اختاروا لا بوس. في هذه الحاله اختاريت 16 اف 877 ا. ديروا افيشاج اكسبلوراتور دو بروجي و اختاروا لي سورتي لي زونطري ديالنا. بالنسبه للسورتي عندنا ليد ار جي بي، وبالنسبه للونطري عندنا كلافي 4x3. كونيكسيون غادي نديرو كلافي في البور بي. انا سبق لي درت الشيما في ايزيس، يعني خصني نختار من نفس البروشاج اللي كاين في الشيما اللي درت في ايزيس. بالنسبه لا ليد ار جي بي غادي ندير لها كونيكسيون في البور ا ونختارو ان روتين كومبوزون. كليكيو دو فوا ونختارو ليد ار جي بي ونديرو انيبل، يعني غادي نديرو لاكتيفاسيون في الديبي ديال البروغرام. ما تحتاج لاكتيفاسيون غير اون سول فوا في لو ديبي ديال البروغرام صافي. نديرو ان بوكل، وسط هاد لو بوكل غادي نديرو ان روتين كومبوزون اخرى و ان ديسيزيون. فهاد لا روتين كومبوزون غادي نختارو هاد المره الكلافي وغادي نديرو get keypad number، يعني غادي ناخدو لي فالور ديال الكلافي كوم نومبر. هاد لي فالور هادو اللي غادي ناخدهم من الكلافي غادي نديرهم في ان فاريابل نسميوهم مثلا كلافي. فالور انيسيال ماشي مشكل نعطيوها 0 في الاول ونخليوها لو تيب اوكتيت. اوكي اوكي. هنا فهاد لا ديسيزيون سي غادي نديرو سي كلافي، الفاريابل اللي درنا غتاخد لي فالور ديال الكلافي. سي كلافي ايكال 255. علاش درنا هاد سي كلافي ايكال 255؟ حيت لا فالور دو روتو اللي كتكون بار ديفو ديال الكلافي هي 255، يعني الا كنا مغولاشين تو لي بوطون في الكلافي لا فالور اللي غادي يعطينا الكلافي هي 255 بار ديفو. فهاد الحاله هادي هنا غناخدو هنا الا كان الكلافي كيساوي 255 ما غادي نديرو تا اكسيون، سينو يعني راه غادي نكونو كليكينا على ان بوطون في الكلافي وغادي ناخدو هذيك لا فالور ونديروها في اون اوتر فاريابل. سينو غادي نديرو اون كالكول هنا اجوتي نوفو كلافي 2 يصير 0 ميم تيب، وغادي نديرو كلافي 2 ايكال كلافي. يعني في حالة تا نكليكيو على لو كلافي عاد ديك الساعة لا فاريابل اللي سميناه هنا كلافي 2 تاخد لا فالور ديال الكلافي. باش نزيدو نوضحو اكثر غادي نديرو اون سيميلاسيون. اوكي، وغنمشيو هاد لو بانو هذا اللي طالع هنا لي فاريابل غادي نكليكيو باليمين نديرو اجوتي فاريابل كلافي، كليكيو ثاني اجوتي فاريابل كلافي 2، يعني غادي نديرو لي دو فاريابل اللي كرييناهم هنا ونشوفو لي فالور اللي واخدين. يعني كما كتشوفو لا فالور بار ديفو ديال لا فاريابل الاولى هي 255، حنا ما كليكينا على والو في الكلافي ولكن لا فالور طالعه 255. بالنسبه لا فالور الثانيه طالعه 0. الا كليكينا مثلا سور نيمبورط كيل بوطون هنا في الكلافي مثلا 2 لا فالور الاولى غتبقى هي يعني فاش رولاشينا الكلافي رجعت 255، ولكن بالنسبه للفالور الثانيه ولات لا فالور ديالها هي 2. نعاودو نكليكيو مثلا على 9 الاولى
كترجع لا فالور ديالها بار ديفو. الثانيه كتاخد لا فالور ديال الكلافي. بالنسبه لا ليد ار جي بي غادي نحتاجو هنا اون ملتي ديسيزيون، وغادي ناكتيفيو لي كولور لي بوسيبل عندنا في لا ليد ار جي بي، ونختارو هنا كلافي 2 هي الفاريابل الثانيه اللي غادي يكون فيها لي فالور اللي غادي ناخذو من الكلافي وغادي نخدمو بهم هنا على حسب لي شوا ديال لي كولور. كيفاش نقدروا نختاروا لي كولور بالنسبه ل ار جي بي؟ غادي نختاروا الروتين كومبوزون ونختاروا ليد ار جي بي ونديروا سيت كولور، يعني غادي نختاروا اون كولور. باش نختاروا لا كولور غادي نعطيو اون فالور من 0 حتى ل 255 لا كولور اللي بغينا ناكتيفيوها. 0 كتعني ان لا ليد غادي تكون اولا هذيك لا كولور غادي تكون ديزاكتيفي، 255 غادي تكون اليمي في الماكسيموم ديال الباور ديالها. مثلا هنا بغينا لو روج 255 غادي نعطيو لو فيغ 0 ولو بلو 0. الا كليكينا في الكلافي على 1 كانت لا فالور ديال الكلافي كتساوي 1، وغادي تكون لا ليد او ليد ار جي بي اكتيفيا في لا كولور روج في الماكسيموم ديالها. بالنسبه لا فالور 2 غادي نديرو 255 في لا كولور فيغ 0 بالنسبه لي زوطر كولور. بالنسبه لا فالور 3 غتعطينا لا كولور بلو. نديرو واحد التيست، وقبل ما نديرو التيست خصنا نديرو روتين كومبوزون ونديرو ليد ار جي بي تيك. هاد تيك كتعني لا فاليداسيون ديال هاد لي فالور اللي درنا في لا ليد ار جي بي. بلاي 1 روج 2 فيغ 3 بلو، روج فيغ بلو. الا بغينا دي كولور اخرين غادي نديرو واحد الميلونج ديال الكولور هادو اللي سبقنا درناهم. كوبي كولي. نقدروا مثلا في هاد الحاله الاولى نديرو لو روج اكتيف مع لو فيغ، لو بلو نعطيوه 0. في لا فالور 5 نديرو لو روج مع لو بلو، فيغ نعطيوه 0. 6 نديرو لو فيغ مع لو بلو، لو روج 0. وغادي يبقى لنا في الاختيار الاخر لي 3 كولور اكتيف اللي غادي تعطينا لو بلو. بلاي rouge, vert, bleu, jaune, mauve, bleu ciel et blanc. يعني الطريقه بسيطه باش تختار لي كولور في لا ليد ار جي بي اترافير هاد لا فونكسيون روتين كومبوزون. نسجلو البروغرام ديالنا، نديرو مثلا في البيرو. اوكي، ونديرو لا كومبيلاسيون ديال البروغرام ديالنا. مينيميزيو لا فريكونس نديروها 1 ميغا. اوكي، ونديرو كومبيلي البروغرام. كما قلت لكم انا سبق لي درت الشيما في ايزيس. لا ليد ار جي بي في ايزيس هو هاد الكومبوزون اللي كتشوفو هنا، راه كاين بار ديفو في لا ليبريري ديال ايزيس بروتوز فيرسيون 8.7. لا كومبيلاسيون كملات، نمشيو لايزيس نديرو الانتيغراسيون ديال البروغرام.
RGB plus clavier. Ok, نديرو 1 ميجا هرتز لا فريكونس، لا ميم فريكونس اللي درنا في لوكو، ونديرو واحد تيست. كما كتشوفوا كاين ان شونجمون ديال لي كولور، ولكن ماشي هما نفس لي كولور اللي خدينا اللي بانوا لينا في لوكود. علاش؟ خاصها تكون واحد الموديفيكاسيون هنا في البروبريتي ديال لا ليد ار جي بي. غادي نديرو بروبريتي اكستيريور وغادي نديرو اكتيف با باش نحصلوا على لي ميم ريزولطا اللي في لوكود هما نيت اللي بانوا لينا في ايزيس، باش ما يكونش واحد الانفيرسمون ديال لي كولور. نعاودو نديرو كومبيلاسيون ونستناو تيتكومبيلا البروغرام ونشوفو الاثار ديال هاد الموديفيكاسيون اللي درنا في الشيما ديالنا في ايزيس. ايوا ستوب، نعاودو نديرو بلاي، وكما كتشوفو ملي كنكليكيو على واحد كيبان لينا لو روج بحال لا سيمولاسيون اللي كاينه في لوكود. 2 vert, 3 bleu, jaune, mauve, bleu ciel et blanc. كان هذا بكل بساطة هو درس اليوم على كيفاش نقدروا نحصلوا على اون فالور من الكلافي ونديروه في اون فاريابل، وكيفاش نقدروا نفاريو في لي كولور ديال اون ليد ار جي بي. كنتمنى نكون استوفيت الشرح في الدرس ديال اليوم. ما تنساوش انكم ديروا ابوني لاشين ديالنا في يوتيوب. شكرا والى اللقاء.